7000 ولا 5000 درهم راه كيديرها بنادم في الحياة الواقعية من بعد واحد ال parcours scolaire كبير، يعني كتلقاه ضرب تماره وكحب الدم على قبل ديك 5000 ولا 7000 درهم باش يديرها. ما تجيش تحاول تقنع راسك انت بلا راه الا شريتي cours من الانترنت من عند واحد خونا راه غادي فهمتيني دير نفس ال numbers. هادشي راه ما يمكنش. ال numbers كبار معروفة كيديروهم الناس في الانترنت ومصمكينه، وإلا كان شي واحد بغى يعطيك ديك ال knowledge راه كتشريها غالية، ومن غير انك كتشريها غالية فراه كيكون cours pratique، ماشي بحال دوك les cours اللي كيشريهم بنادم فهمتيني كيدير لهم download offline ولا كيلقاهم في شي blogger ولا شي حاجة بحال هكا وكيتنصب عليه. خدم عقلك الا بغيتي توصل ل number كبار، انا ماشي كنقول لك ما غاديش توصل لها، غير هو حاول على انك تمشي تخدم على راسك ودير واحد scale اللي ما عادش كلشي، لانه من انت ملي كتخدم على راسك كتولي تبيع produit ما عادش كلشي ولا skills ما كيقدر يدير اي واحد، ديك الساعة نقدر نقول لك دير numbers كبار. اما باش تدخل على الانترنت بسبب ديك الوهم اللي كيبيعوا لك دوك المؤثرين باش يضرب لك cours على راسك، فراه اكيد ما غاديش ديرها وغادي يتنصب عليك وغادي يمشيو لك فلوسك، حيت انا ولد domaine وعارف شنو كنقول. داكشي علاش فهمتيني حاول تخدم على راسك، دير شي حاجة ما ديرهاش بنادم. وحتى كاع الا كنتي باغي تشري شي cours ولا دير شي حاجة سول على شكون مولاه، شوف زعما ال parcours ديالو كيفاش داير، ما تبقاش تشري من كام غير باش ما تبكيش فهمتيني وتبقى تقلب على ال refund. علاش انا هضرت في هذا ال plan؟ حيت بان لي فهمتي بنادم بحال عيق، بنادم تيسحب لي داك ال 1 million dollars راه كدير بالدعاء. لا صاحبي راه فلوس راه كدير بالخدمة، راه ماشي بالكورسات والوهم فهمتي، غير باش ما يتنصبش عليك وصافي.